السلام عليكم، مليح ان شاء الله غير يقع كيكونوا مليح. نهار هذيك الزيكلير باتاشو كيش ندير بارطاجي خلاص نصف فطس بحال طاطاز. غادي درت 100 غرام فرينه، ما خصها كنت زين كنت 250 غرام مويه. غادي تغنجت تقريبا نص السكر هذا 20 غرام تقريبا تغنجت فاني السكر فاني. غادي 200 غرام من الزبده. غادي 5 متجرين داز 200 غرام 200 غرام من المتجرين. المتجرين من احسن وزن 3 غرام احسن، حيت جات متجرين تيشنتي 200 غرام تيشنت 4 متجرين جات 5 جات 6 سو ديبا ما جاتش ما طبقاتني خطا مزيان. شازي مرات الشاي غير 4 وهذه 200 غرام لا تمشي 5 متجرين لا ثاني داز 200 غرام 200 غرام. على 500 غرام ومن 500 مليلتر ومن صافي. عندك ماره 200 غرام الزبده هاك خمان هاك الزبده هاك السكر الفاني صافي. عندك 5 الفسيل عادي داز نهار الفرينه خاصني شويه نجمرح ساوي الطوشان الملح حيت الملح مروه تنقي لي حاجه تفرط مساست روست نجمرح صافي. تدخلوا غاز هذه فسي صافي. الزبده اللي تفسي مره غتفسي الزبده صافي. خلاص الفرينه يا مره امو تحرشق تاع المون مره السنينه تاع 5 سقان خلو غازاتهم ماشي غاتو عاد نجمع الومني مره اللي كيدني دايا تجمع مره غتاخذ دار بوز واشتي غتيكسخ فهمت. نجري ناس نتكخ من بعد قاعد السفسي تربوزي من الفرينه لي كريمون صافي. تاع 5 ما تحرش حتى تجمع ولا صافي. كيدخلوا غاز تحرش خمو فرينه نتات في كويمان هاتسويا ما نسمعها سي باتاشو نورمال تبون خصها تريسبكتي لي غراماج وها ما تريسبكتي لي غراماج باش ندير تفرشاه خطوه تفرش ندير مليح كفاره باش ما خصها تسين تساس نتا الهواء ما تريسبكتي لي غراماج النص صافي. نكمل فوالا نتا تاع كوزين واشتي صراحه نباني تاع سبحان خاصك نص من السيترون يغسل الشالني صافي. ما قد واخا تكخدي ماشينه سكريم جاري صافي. قاك ماشينه هي تكخ الاخر زعما تقنت موديشن تبان لي تصوفو ست شويه ايش تستقنت بجات تواني هنوني تحرش انت تحرش انت ما لقيتيش تنجد تحرش انت حتى تفسي ما لقيتيش تنجد تحرش انت حتى تفسي صافي. هكا تقخم يتحمى غتشرح ماشينه هوب صافي. شويه تامين تخلط شويه تامين وحبس امو تحمى هي داز تكريم الجارين واش تناواني شتل طات ميلونجيش تنجدش مليح تخليش تنجدش مليح اللي صاي تخلط النونيط باش نطحمو مره حتى مره صافي. لقات ياسين جاريني مره يخصص واش ندير تفقشات والزر مرات والزر غير ما تغضب واخا توري تشنا فارن قامت تشنتا مني مي ولا كتاني وزما بالطعماط مي خاصك شي حاجه تسد سبحان مي والطعماط شي حيت هكا ضايع انت هكا توفد هكا امو تسنيشات فهمت صافي. غاري لابوش ادوي اسقات الشخمو صامبل هاك خمو بالكاس السياح نخبوه بروفيسيونيل
غنسيح عندك خماره كيف فانا عريفه كمانيطه مزيان خصها تبدرخ هكا باش نديريه مغا وقت كمرخ واقا مانيطه كمرخ هكا باش نكما حيت الصوص غيديرو سطا مزيان صافي غنزو غنبدرخ لابوش طاري جدا مزيان يجي مقناص امقرا نحسن انا افهمها تلقى غير كاساس نعمل هذا باش خاطي ديال سيسهل اسمعوا حيت كاينه وصل نتايا مزيانين مزيانين عزو غنطيحهم انا فوالا الصباح شما خاص هادشي غنقطع كيف صافي هادي جا خامني سلابوش نحلو شني قاعد سخنت حيت هونت ورسخنت شاف سخنت باش ندك كيف قلت شو ما ندير كاسه دسكفو سينو امو ازاس جمع فالنتينا تايت ايدي تقريبا امو فما تجمع نتامو صافي كيف راني حما هكا 180 دوغري ما زدتش خامني زدتني تتساوي 160 عاد تشخطا الونت تاتيرنت تاتيرنت تزكوغي مرا خصك نتعاود تينيك جنامو تيقولارينا مو زعما تاسنت دكنت واش ما خصك تكنت ما خصك تكنت الطاس من الحلويات زيت كماني صوتي حلو شي نامو نتفكرني الوقت كمان تديك كفاران عاد نعقب خاص نكمل من بعد صافي نونيتا عندك خمو عندك خمو تيقولاري على حسب ماشي شحال عجب السكن فوالا خاص نكمل خماريه معاود خاص نقلي غوزه سمو المهم نقص ستريسبكتنت لي غراماج وصافي اتريسبكتنت لي غراماج اتفرم مليح حتى ماكارو مرات ريسبكتي داس لي غراماج تفردي شنا مروس ريسبكتي دو لي غراماج غادي تفرشا وي ميدا ايشتن اكسين شوكات شوكات صافي هاديك الفران كمان خاصك تسخن السكا هو شويه صافي هاد الفراناتو غادي نعقل من بعد
صافي. كوم لي زيكلير موانت باتاشو هو اسم لا كريم نيك حنا بنيش الشيكولا avec quoi avec جايين هما السكر السكر حايل السكر بودر هذا سكر عاود طبعا جايين الشيكولا البودر. هذا فنجان هذا مزيان كيجيو فنجانين مع شويه باش يهدر الحشا كويمه باش يهدر الحواش مو يا منوان اساني شويه مو حتى هذا يتعقب الشيكولا خلط مليح صافي. يجي نستنى جايين يمكن ومان مليح صافي. روح تخلط مليح همو حتى تكسن تقعه هنا ثاني ليس مني السكر صافي. خلطت مليح راني غنستعمل جوج الشيكولا صافي. باش نسقى 5 طنجايين الشيكولا تبقراني 6 طنجايين نوان قلت ازين كوزين شتي تفرطي سبحانين ما قلت 6 طنجايين باش نسقى السكر بودر 6 طنجايين شيكولا حايل طبعا طنجايين وين خاصنت مرا وصوفي انت قصحني شي حاجه عاني انت شوت راني ندوي غيان حتى شنت تفغمو تفهمت عاني شوت ترمي تفغمو حتى تعجب هي كوزينه مي تقخت على حسابي المقدار على حسابي هو المقدار هكا يتسمى اكزاكت غا صافي. بقات فرد الشوكولا صافي. واخا انا خزاخ فسقان لا كريمي دا ساكر داخل ولا لا كريمي دا ساكر داخل جا قلت الرونات حاجه قلت يجي نقطو نوني تشطي خمرت قرطاطا قريت رونو شفاي قريت 6 طنجايين مايزينه 4 طنجايين السكر حيت السكر على حسب بنادم على حسب الذوق كريم تخاوض خلوكاز تاع مي تعقب لا كريم اي مسمس بغيت خطناين يشتن كيخلص الشيكولا كيخلص القهوه كيخلص قهوه مي كيخلص الشيكولا كيخلص القهوه تزن كان 6 بحال الطاس باقا ما تجي خمني لا كريم باتيسري واخا نخوضخ كيخدم باش سقان دي لا بوش ا دوي هذا صمخ لي زيكلير باقا ما نيت لا كريم باتيسري كيخلص الشيكولا كيخلص نين جاي تبقى لي نيسكافي باش ندخل لا كريم كافي ندخل كاسوا على سيك لا بوش ا دوي على سنك لا كريم صافي سوج تخطط بسنت تاع قمانيت لي زيكلير نقا وانت قنت كروستيون وقمانيت السيزر على كريم كافي حيت ما خصنا نتفاق نتخناين نطماط خاصنا تقرب نتا زيندوني نتا ما خصنا نتا ما تسوق نتا ما وها امو اسك 3 وراوين امو كوري الجن ما مش زعما سيق فقط صافي دينامو اصلا تسخموس وزالو صافي الساسه نعاود يشتن نونيت باش كين يوجبو زيد النياض بنا ملي تغيما تاع بنت تفو حريت شنيت ولا مريف غدمو قسنتمو صاصنت صافي صافي تكرمو مرة طعم خمو عندنا غاز نعقب من بعد هاكي شنتي كريشتن تفاق خمو ديال الوسط
خلينا 10 دقائق من بعد مي نعساش تفكا كرامون تنقص الوسط نورمال. هي خاصني لا كريم فوالا. يا خاص الصاص نتزين نسمو انا تمشتاس تستعمل عاود تشناه لا نعاود خيشت نعاود مو فكي حنا سمي مو تكخشا زينه مو زينه مو ريت قد مكرمش تكشكشكش مثلا تقصصت يثوا فوالا. شتي تسكروا لقيت خاصها خزين الناس تقريبا تاك فاني عاود سواء اتمقسمو يخموها خاصنا عاودني خاصني تعاود مثنونيط نقدر كمان تعاودي صاد خير خاص نحمد انا قدات عما كريستريتن تنقيبي باش تعمر صافي تعمر اخد صافي. خاصني نكمل خمام من بعد خاصني الشيكولا خاصني نكمل لا ديرنيير عمرت مو خاصني نقرا في النونيط فهمت صافي. شتي عاود تني خميتي كولاريني قبل تفوند تنقص نقص خمو ثنايا شويه شويه باش تصفروين باش ندير تفوند الشنين فوالا. فاش نجي انا بالطريقه ديالنا نتعمر خسر قهوه خدمتها صافي هاكات انا عمرت اما تصنجاجت نيخ ما روغاش ندبو لابوش ادوي اما تصنجاجت صافي هاكات. صافي خاصك من خمو من بعد خاصني الشيكولا شنج صافي عمرت مره الشيكولايه درت شويه قبر حيت شويه تخف الناس غتدخل الميكرون 30 سكوند 15 حتى 30 سكوند سو ديبار الميكروندات غتفسي دروس حتى تكسخ. صافي الشوكولايه استحمرتي تسوج ضغط بلاطويه ناس تكير تسوج ضغط الشغبينه باش تسعسخ اي خاصني كامو سطنجاجتني خاص بوشادو يعني من زمان خاصك الشيكولا علاش مرات شنيخ باش ما يقد الشيكولا خاصك كنت صافي هاكي سقي مخمو حتى تكمل خماره فوالا. فهمت السطنجاج تا موها صافي كيسكمل خماره يمو يا تقفي الشيرين نتا موريت الشيرين يا خاصك مختا حتى تكمل القاعه خديت الشيرطه مو تشمرت حيت شختنوني تمغا تبقى خمطي حلوشي مزيانين
تعاود كيف كيف لما تورن تشيكولا تقصح عرفت لا ميكرووند نيخ قلت خو ماني شنجيوا ماني حمانات تقعد في شويه صافي خصك نقعمو هاد الكريس شغال باش تشرط هوب تاخد الصخصاخ هاد الكريس شغتمو هاد الصخصاخ هاك خنونيت فوالا صافي سيت ناقا كيما بلاطون لي زيكلير زعما استقنت مش ما تخصن تيقولارين اختزيرارين نخ جايستو عليشين تحبوشت ميتي مزيانين وتجيبو تيبقرارين تيزد وكيما نتبوش نتنيت من زان بولونجي يخنت مزيانين سنع ماذا تسنتي تشنيت شنو زعما تزوق انت سنتي كنت مش ما تخصنت اي مري غاشنتي د لاباط وهاد لاباط عشو مشي استكخ باتا شوتنيك جن معميدات سمعت كنت مليح السني على خمش مخص طعمات تمني ان شاء الله باش نتعجب تمني خليت جنت ماكسيموم لايك اي تابوني ما تهمزنت زقوختني خجيت تسقنا سابوني خرج راسنا زقوغني خاص عمزنت اش ديدي تاكل كلش ورات من مساس خل جديد تمني ان شاء الله باش نتعجبه ورات ان شاء الله بسلامه.